شايف يا ابني؟ هي الناس العايشه، مال وجاه وسيارة وكل شيء، ايش بده احلى من هيك؟ نياله. شو حكيت؟ لا لا لا، ما حكيت شيء. لا لا، عيد شو حكيت؟ ايه نيالك، ايه نحن بنحلم نركب هي السيارة اللي معك. لك يا حبيبي، انا صحيح عندي سيارة مرسيدس وعندي مال وهي شتين مليان دولارات، بس انا حلمي يكون عندي ولد صغير، حلمي يكون عندي ولد، بدفع عمري كله. طيب لك عندي عرض، شو رايك اعطيك السيارة هي كلها واعطيك هي شتين مليان مصاري مقابل تعطيني ابنك هذا الصغير؟ ايه خده. ها؟ عمو، ليش هيك بابا عمل لي حركة؟ عيب عليه. بس مو أبوي. لك مين هاد؟ عمو بابا أستاذ. أستاذ؟ يا ما أبوك؟ لا.